سلامات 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 سلام، ما تشوف شر، ما تشوف شر. هذه الحالات اللي دائما تحدث في عالم كرة القدم، يعني قد تؤثر على الإطلاق. أنا أتمنى إنه يبعدون شوي، الرجل يبي هوا شوي، ما يشوف شر، يبي هوا شوي، على أساس إنه الحالات اللي مثل هذه قد تأتي، قد تؤثر على حتى سلامة اللاعب وصحته. الوضع هذا يحتاج شوي على أساس إنه تفتح مجال للهواء. سلامات عموما. شوف اللقطة الماضية، أنا ما أعرف اللاعب اللي واقع على أرضية الملعب. سلامات، ما يشوف شر. محمد بقشان لا زال واقع على أرضية الملعب. يا الله تزينها إن شاء الله، جعله ما يشوف شر يا ربي.